المتفرقات للجرس أنواع ضربات ثلاثة. إذا دق الجرس 3 مرات دل ذلك على دخول التلاميذ حجرات الامتحان. وإذا دق الجرس دقة واحدة دل ذلك على جواز تسليم أوراق الأجوبة. وإذا دق الجرس دقتين دل ذلك على انتهاء الوقت، ويجب على جميع الممتحنين حينئذ تسليم أوراق الأجوبة ثم الخروج. الاختتام. حيا نختتم هذه الجلسة بقراءة الحمد لله. نقرأ دعاء كفارة المجلس. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rồi.